السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داخلين على امتحانات بقى، وأول طلب بيطلب لما بيبدأوا يذاكروا يقولوا لكم عايزين حاجة حلوة، وجنبها بقى كده كوباية شاي ولا كوباية نسكافيه. قال ايه؟ عشان يسهروا ويذاكروا. وفي الآخر بعد ما بياكلوا الحاجة الحلوة بيروحوا يناموا. ما علينا، مش مشكلة. المهم ان احنا نعمل اللي علينا. وتعالوا النهاردة نعمل لهم بقى صينية كيكة كده بالزبادي وجوزة الهند، طعمها خطير بجد وريحتها حلوة جدا. تعالوا بقى نعملها مع بعض. شايفين هشة ازاي؟ بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ولو لسه مشتركتوش في القناة مستنيين ايه؟ اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، وما ننساش بقى نضغط اعجاب للفيديو. اول حاجة كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في الخلاط هنعمل الكيك بتاعنا، مش هياخد 10 دقايق. بس في البداية أول ما بنبدأ نعمل كيك بنشغل الفرن زي ما احنا متعودين على درجة حرارة كده 180 لو فرنك مظبوط. ولو فرنك هادي شوية ممكن نعلي درجة الحرارة شوية، يعني من 100 ل 190 أو 200. تعالوا بقى أول حاجة كده هنحط بقى بيضتين بس في الخلاط. وطبعا بس طبعا أنا جايبة البيض اللي هو البيض الأحمر الكبير، مش البيض البلدي الصغير. لو هتستخدمي البيض البلدي الصغير يبقى استخدمي 3 بيضات، بس أنا مستخدمة البيض الكبير. علي بقى باكت من الفانيليا، أو نحط معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة. وبعد كده كل ده بقى مع بعض كده في الخلاط ننزل بباقي المكونات بتاعتنا. بس طبعا ما ننساش ان البيض بتاعك ما يبقاش طالع من التلاجة، والحليب بتاعك ما يبقاش طالع من التلاجة. يعني اي حاجة هتحطيها في الكيك بقى ما تحطهاش، ما تبقاش خارجة من التلاجة. ولو هتخرجيها من التلاجة يعني وحاسة ان هي ساقعة، ممكن ندفيها شوية على النار. بعد كده بقى نزلت بكوباية كبيرة كده، او المج نفس المج اللي هتستخدموه بقى في المعيار يبقى هو واحد بقى موحد. حطيت كده مج وربع كده من الزبادي. تمام. وبعد كده مج برضو من مجات الشاي دي سكر. ممكن نقلل او نزود براحتكم. في ناس بتحب السكر اكتر من كده، وفي ناس بتحب السكر اقل من كده. هنحط بقى، انا حاطه كوبايه، ده مظبوط جدا على المعيار اللي انا هعمله. وبعد كده هننزل عليهم رشه صغيره من الملح مش هننساها. وطبعا انا كنت نزلت عليهم بمعلقه من الخل بس ما صورتهاش، فبرضه قلت اقول لكم عليها. معلقه الخل بتبقى مهمه جدا برضه، بتضيع ريحه الزفاره وفي نفس الوقت بتخليها تنفش معاكم اكتر. وبعد كده بقى، بعد ما حطينا المكونات بتاعتي هننزل بقى عليهم بنص كوباية من الزيت. وممكن ان احنا نص الكوباية دي نخلي نصها زيت ونصها سمنة، اللي موجود عندك يعني. بس ما نحطش زبدة. خلاص نزلنا بقى كل المكونات دي على بعض. وبعدين طبعا انا حسيت بس ان هو اقل من نص كوباية شوية، فزودت شوية كده. وبعد كده هناخد بقى المكونات دي كلها ونضربها في الخلاط كويس جدا. هنضربه بقى في الخلاط كويس قوي لحد ما يبقى بالشكل ده. شوفوا بقى تحسوا ان هو بقى كده ايه، عمل رغاوي كده، يبقى هو كده بقى مظبوط والسكر بتاعك داب وكله تمام كده. بعد كده بقى هنيجي بقى المرحله التانية، أو نجهز بقى الصاج بتاعنا قبل ما طبعا نحط الخليط ده على الدقيق والبودر. الصاج بتاعي انا حطيت فيه بقى شويه من الزيت، دهنته شويه من الزيت او الزبد او السمنه زي ما انتوا عايزين. وهنبطنه بالدقيق. طبعا هنرش بقى رشه الدقيق كده، وبعدين نبتدي ان احنا بقى شمال ويمين كده نقلب الدقيق في الصاج بتاعنا بالطريقه دي كده، عشان كله يتغلف حتى من الجوانب يتغلف، والكيك بتاعك يطلع بسهوله، بمنتهى السهوله. والباقي الدقيق ده بقى بنفضيه، بنقلب الصاج كده ونبدا ان احنا نفضي باقي الدقيق. اي زوائد كده بنتخلص منها تماما. وبعدين كده بقى جاهز عندي القالب بتاعي. ونيجي بقى بعد كده للدقيق. حطيت بقى كوبايتين ونص من الدقيق، برضو نفس المجات اللي انتوا استخدمتوها دي انا استخدمت منها. لو هتستخدموا منها مجين ونص. وبعدين هنحط عليها بقى باكت من الكيك شيف. اهم حاجه الكيك شيف ده، لا مهم جدا طبعا في الكيك. انا ما بعرفش اعمل كيك من غيره بصراحه. وبعد كده هنقلب بقى الكيك شيف مع الدقيق. بس مش هننسى طبعا ان احنا نحط عليهم بقى شويه من جوز الهند. طبعا جوز الهند كميته بقى دي حاجه ايه ترجع لكم. بس هناخد بالنا من حاجه إيه، كميه جوز الهند دي لو انتوا هتزودوا شويه جوز هند فهتحسوا ان الخليط بتاعنا ممكن يحتاج شويه من الحليب. فممكن نزوده ربع كوبايه من الحليب كمان لو حسيتوا ان الخليط تقل معاكم شويه. مفيش اي مشكله. خلاص بعد كده بقى حطيت بقى 3 معالق كده من جوز الهند الناعم طبعا، اللي هو المبشور الناعم، من بلاش الخشن عشان بيخلي الكيك بتاعك يبقى مفتح زياده عن اللزوم. تمام. فهو الناعم ده بيبقى هو ده اللي بيتعمل بيه الكيك. وبعد كده ننزل بقى بالخليط بتاعنا ده. شايفين؟ نصب بقى عليه ونبتدي ان احنا بقى نقلبه كويس جدا. خلاص. اهم حاجه بقى ان احنا نتاكد ان مفيش اي تكتلات خالص، وكل حاجه دابت كده وتجانست مع بعض بالطريقه دي. وزي ما قلت لكم لو حسيتوا في المرحله دي ان هي محتاجه شويه حليب، ممكن ان احنا نضيف حليب. مش شرط زبادي، ممكن نضيف بقى ربع كوبايه حليب كده ولا حاجه. بس تبقى طبعا يعني ايه، ما تبقاش ساقعه من التلاجة زي ما قلت لكم، ممكن ندفيها.
لحد ما نوصل للقوام ده. بصوا القوام ده بقى هو ده القوام المظبوط. لان طبعا انا زودت حليب ليه بقى، انا فعلا زودت ربع كوبايه حليب، لان الزبادي مقدار الزبادي غير مقدار الحليب. يعني الزبادي بيبقى اصلا بطبيعته تقيل شويه، فغير ان انت تحطي كوبايه حليب. فعشان كده يا اما تزودوا بقى مقدار الزبادي، يا اما ان انتوا تزودوا ربع كوبايه حليب لحد ما نوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده. اول ما وصلنا للمرحله دي نبدا بقى ان احنا نصب الخليط بتاعنا بالشكل ده. بصوا القوام عامل ازاي، ده كده مظبوط جدا. نفضيه بقى، وبعد كده هناخد بقى الصاج بتاعنا ونبتدي ان احنا، بس اهم حاجة ان احنا نخبطه خبطتين كده علشان طبعا نخرج منه اي هواء او حاجة، ونبدأ ان احنا يبقى كله كده ايه متساوي. وبعدين هنحطه بقى في الفرن على درجة الحرارة 180 زي ما قلت لكم، على الرف اللي في النص. لو عندك مروحة شغليها، الشواية مش بتشتغل خالص. بيقعد قد ايه في الفرن؟ يعني معاكي كده بعد نص ساعة افتحي الفرن، مفتحيش الفرن قبل كده خالص، علشان طبعا ما يهبطش معاكي الكيك. هو لسه بيبقى محتفظ بالسخونة بتاعته وبيبقى لسه مستويش، فمجرد ما بتفتحي الفرن وتدخلي هوا ساقع فهتلاقيها هبطت معاكي. فدي برضو من الحاجات اللي بتخلي الكيك ما ينجحش معاكي. ما تفتحيش الفرن قبل نص ساعة من بعد ما تحطي الكيك بتاعك، وما ينفعش ان انت تحطيه وتفتحي خالص. فعشان كده بعد بقى نص ساعة بنفتح ونشوف، لو حسينا ان هي خلاص بقى اخدت اللون وبقت مظبوطة، وحطينا كده اختبرناها بخلة او سكينة من النص كده وطلعت سليمة وما فيهاش اي حاجة، يبقى الكيك بتاعك استوى. هتخرجيه بقى من الفرن وتسيبيه يهدى شوية، وتبتدي بقى تقطعيه. اهم حاجة ان احنا نسيبه يبرد شوية قبل ما يتقطع طبعا، علشان كل ما هتسيبيه يبرد هتعرفي تقطعيه وما يبقاش ما يفرفتش معاكي زي ما يبقى سخن خلاص. ويتقدم بقى بالهنا والشفا زي ما قلت لكم بقى، مع كوبايه شاي او كوبايه نسكافيه، كوبايه قهوه، اي حاجه مش هيقول لا. وطبعا طعمها خطير بجد. وشايفين بقى، عايزه اوريكم بقى، بصوا من جوه يعني تحسوا ان هي هشه قد ايه. حتى شايفين الفراغات دي، بصوا دي طبعا تثبت لكم ان هي هشه جدا طبعا. شايفين بقى ما شاء الله برضو من تحت واخده اللون الحلو قوي، مظبوطه جدا. لو حسيتوا بقى بعد النص ساعة كده ان الفرن بتاعكم اخدت لون من تحت والحروف بتاعتها بدأت تتحمر كده، وهتحسوا ان هي هتتحرق وبس استوت، هتقوموا عاملين ايه بقى؟ هتقوموا طافين من تحت ومشغلين الشواية. وبعد كده تبتدوا ان انتوا بقى تاخدوا بالكم، لان الشواية مجرد ما هتشغلي الشواية مش هياخد معاكي اقل من ثواني، فهتلاقيها اخدت اللون بسرعة. بس كده لحد ما تطلع بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله شايفين لونها طبعا وهشه جدا ومستويه. بصوا الجمال بقى، بصوا عايزه اوريكم من جوه طبعا لونها، شايفين اللون الفاتح ده؟ وده بيرجع طبعا ان احنا ضربناها في الخلاط كويس جدا، تبقى تطلع معاكم فاتحه كده. وطبعا معلقه الخل اللي احنا حطيناها، وبرده الكيك شيف، لان البيكنج باودر بيسود الكيك، يعني بيخلي الكيك بتاعك غامق شويه. خلاص، بس هي دي كل حاجه عن الكيك. يا رب تكون عجبتكم. تنسوش بقى اللايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.